Parce que نتايا جاك هذاك السيد ضربك بالكف، كف في وجهك، وما قدرت دير والو. يا اوبيغا، باش تعرف شيكورك اسماعيل، روح شوف الجوجل، فهمت؟ شوف الجوجل باش تعرف شيكورك. انا داخل تيك توك مش على جال الدعم، السيد راه بصوالحو multimillionnaire، عندي دراهم، عندي فيلات في كل دولة، مش كلها، ما نكذبش، لكن في أكثر من أربعة دول. هذا تيك توك نديرو غير تمسخير، نجرب في البرامج تاوعي تاع ال piratage، نجرب فيهم مع المشاهير تاع تيك توك. لكن انت واش من محتوى عندك؟ تحقر في الوليات، تحقر في الذر، ها ما عندكش شرف مبارزة يا أوبيقا، ما عندكش. لكن بإذن الله أنا هو اللي نقعدك، أنا هو. شوف شيكورك مليح، هذا هو اللي راح يقعدك. صاي لما تلعبها راجل نتايا، وانا على بالي هذا النوع السونسيس اللي كيفو، على بالي يجي وقت ما يبغيش الرجال، شغل اللي يشوف الراجل عنده عقده، فاهمين؟ على بالي بيه. C'est pour ça انا قبل ما نعرفو ندير في blacklist وريح. تفرج يا اوبيغا. قولوا له، قال لك اوبيرا اللي في جهدك ديرو. سمعتني؟ انا ربي عطاني عقل باش نفكر، ماشي كيما انتم وين تشوفوا عفسه تروحوا تلصقوا فيها. مشي تقاود دي حكايه كره كي انت كي هو. تحياتي لكم الزوج، نتلاقاو، السلام عليكم.